شوفوا الاخت هذه شهر برك. ولا شهرين قادر يجيك. شوفوا الاخت هذه واش قاعدة تحكي. واش راكي الاخت، لاباس؟ تفضلي تفضلي تفضلي. انسان في شهر ولا شهرين يعوضك على كاع الشيء اللي عشتيه، ويكون العوض الجميل الزواج، ويكون هو الزوج الصالح، ويكون هو الانسان اللي تكملي مع حياتك. الزواج رزق والزواج مكتوب، ما تقديش كاع تعرفي وقتاش غادي يجيك. يعني هذاك اللي تكوني تاكله عليه عام ونص وعامين وتقعدي تستناي وتقولي غير هو وكلش، انا هاد الحاجة ما وليتش نامنها. ما كان لا عام لا عامين، قادرة في شهر رب العالمين يجيبه لك، والله العلي العظيم. انتيا تقعدي تستعجبي وتقولي يا ربي واسم هذا، وربي يبدل لك كاع حياتك. قادر يجيك انسان في شوفوا الخوا، قالت لكم قالت لهم باللي قادر يجي واحد في شهرين يديك، واللي كنتي تاكلي عليه في عامين ما يجيكش. اوكي، تسمى العلاقات اللي دارتهم بعد يجي حميده، حميده الستار ولا حميده البطار، حميده الكافر بالله سبحانه وتعالى، يجي يديك. على هادي تخاف درك الزواج، قادر يكون هو معاها ومن بعد تجي تديها تا هما صلاحش، هما تركبش. ما تديش. انا وحده كانت تحكي مع راجل وفيه واش كانوا رايحين يحكيو على البطاطا ولا على العدس، مبينين على وين يحكيو، باينين المواضيع اللي يحكيو فيهم مواضيع plus 18. كن حذرا ولا تكن حميدة ستار. وليدي والله اش راه نقول لك انا، دوكا pour le moment الزواج دا من محال، نحيتو خلاص. وواحد ما يجيني في les commentaires وكاين بنات فاميليا، كاين بنات فاميليا ديهم ليك. يا اللهم المستعان، دمتم في رعاية الله سبحانه وتعالى.